السلام عليكم حبايبي الكرام، شلونكم؟ ان شاء الله بخير والسلامة. تاريخ 14/6 من عام 2025، ساعة 4 يمنا عصر. هذا اسبوع اني بالتكساس ما شفت غزال. هاي المكان ابني كان يقول يجي غزال من بعيد، شوف هنا بعيد يجي لهنا، كله هنا يفترن يم حديقة. هذا هو اكو سياج، هذا apartment كله سياج اكو بيه. شوفوا شوفوا شوفوا، اي هذا هنا يقول غزال يجي. هسه اول مرة اشوف غزال، كنت احكي ويا ابني محمد بالواشنطن ومنا اجى هذا الغزال، بس راحت على هذاك البيت الابيض هنا راح. ان شاء الله سيجينا اخذ اصورها، وابني محمد قال صورها ودز الي. ايش قد حلو، يا رب يطلع من هذا الورا البيت الابيض راح. ان شاء الله سيطلع، اخذ الصورة واطلع لكم. يجمل تحياتي لكم. هذاك وراح هيجي حرامات، راح هذاك الصبحة منا راح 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 منا راح، بلكي ديور يجي هنا ان شاء الله، سيجي يجي لهنا ان شاء الله. دائما هنا ابني يصور هنا يا ورا بيتهم هنا. شوفوا راح هيجي حرامات، هسه اصوره ان شاء الله.